صراحة طلعت ديكورات زوينة بزاف، والناس هنا صراحة كتعامل أثمنة مناسبة، مكتغليش، محمقون الديكورات هنايا. هالو، هنا الحلاوة زوين عندهم، هاد الحلاوة دايرينها باللوز، هادي بالبندق، هادي بالفستق. بس انا كتعجبني ميكونش فيها سكر، الحاجه هي انها كتكون حلوه بزاف اما بنينه. صراحه الديكورات زوينين بزاف، مي غنخلي انا حتى لاخر النهار غنجي ناخذ من عند هذا السيد كذلك. صراحه طلع تعامل معنا مزيان، كيتصايب خليتها لاخر النهار عاد نجي ناخذ. صراحه البازار عندهم روعه كذلك. شوفوا هادو سنيوين، شوفوا واو. هذا هو المطعم اللي نتعشاو فيه صح؟ صراحة طلع كاين الماكلة في الأوتيل بالحق، حنا قلنا نجيو ناكلو الأسماك بقى تاع البحر الأحمر صح يا خالد؟ أيوا الكابوريا، الجمبري، السمكية الناجي، الكابوريا. تمام. بس تبلوهم حلو ودونا الكابوريا دي بكام بقى؟ كيلو بتاعها 250. مساء الخير، مساء النور، كي دايرين؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو اليوم جبتكم معايا الميسر، الغردقه، هورغادا. المهم بالعربيه ما كتسقمش الغردقه. المهم صراحه زوينه بزاف، الجو ديالها زوين بزاف. اليوم لقيتونا اول نهار خرجنا بعض المحلات قرابين من الاوتيل فيهم البازار زوين، عندهم البازار واسمينا. المهم يعني بينو بين ما رخيصاش وما غالياش، كاين الثمن يعني. ودابا جينا نتعشى في واحد المطعم، صراحه المطعم زوين ديال السمك. مطعم راقي صراحه وزوين بزاف، قريب لنا من الاوتيل، رغم حنا عندنا الماكله في الاوتيل بالحق ما عجبتناش بزاف ياك. حنا اول نهار اليوم تغدينا صافي مبقيناش رجعنا. تغدينا فيه ما كاين زعما نبارطاجي معكم، غنشارك معكم الماكله ديالهم داكشي عندهم، داكشي زوين بالحق ما. المهم حنا بغينا البنه، باقي بغينا محشي الحوت. محشي الاسماك ديال البحر الاحمر. ايوا جينا دابا نتعشاو ونشارك معكم هذا المطعم الغزال الزوين. الصراحه المطعم عندهم زوين نقي، التعامل ديالهم كذلك زوين. يلا باي باي. هلا محمد بيقول لهم باي باي. يلا باي باي. هنا اول حاجه جابوا لنا هي المقبلات، جابوا لنا هنايا هادو بابا غنوج، هادي مطيشه متبلينها قطعين على هاد الشكل وداير فيها الفلفله الحامض. المهم ندوقها ونقول لكم يمكن فيها حتى الخل واقيلا ياك صح؟ متبله. وهنا سالاد فاريي، هنا سالاد فاريي، هنا هي البنجان. وهذا شنو هذا؟ هذا بابا غنوج ولا شنو؟ بابا غنوج برضه بالحمص حق شكل ثاني صح؟ هذا اللي فوق منه سمك فيه ديال السمك. المهم هادو المقبلات. لحد الساعه كيبان داكشي عندهم مزيان.
شوربة سمك بالجمبري بالكالاماري. حلو جدا الحق. صراحة عندهم سيرفيس جميل جدا. انت اللي قلت اطلب لنفس الشوربة دي ملوخية. دي ملوخية. صراحة الشوربة بنينة رائعة. ينفع الكروفيت زوينة، جاية واحد شوية محية مضوية لكن زوينة بنينة. على الفخار ده مشوي، لازم هو يقول لنا. دي بتاعت الفحم بتاعت السخنة. دي بتاعت ايه دي؟ دي بالفحم. الفحم والجمبري معمول، بس دي حاجه سخنة حط عليها عشان الجمبري يبقى اوكي. وانت لازم تقدم عشان لا الكابوريا. دي الكابوريا. احنا خدينا كلش اليوم مشوي صحي. حاجات صحية كلها اليوم. سمك البحر الأحمر ما شاء الله. نعم كده ممتاز. شكرا. يبقى ده كله ده اشرح لك الجمبري او السمكه. يا ريت. استنى نصوره الاول كده عشان ايه تاخد اللقطه بتاعتها في جميل جميل ما شاء الله. عندهم السيرفيس حلو والاكل حلو والتقديم كمان حلو. وده الرز كمان بفواكه البحر. اسمه رز صياديه. صياديه. بفواكه البحر. ما شاء الله. اهم حاجه انك بتاكل وبشوش عليك والاكل يبقى سخن. يا حلو جدا ما شاء الله. بصراحه المطعم حلو يستحق. انا الواحد لو ما جاش ما اكلش سمك هياكل ايه؟ صح. الصراحه سهل انك انت تيجي وتاخد مذاق جميل وتاكل حاجه حلوه. احنا خدنا كل شيء لان كل حاجه جميله. مصر جميل كل حاجه. اخدنا كل حاجه مشويه عشان في النمسا مطعم زي ده لا مفيش. صراحه بنفتقر للحاجات دي. كده ممكن كده تمام. يقشر لنا الجمبري. يقشر لنا. بنضف الجمبري. طبعا احنا وريناكم في الاول السمك وهو لسه طالع من الحوض. وبعد كده احنا نقينا الاسماك اللي احنا عاوزينها. وبعد كده الشيف في المطبخ طلع لنا بقى الشكل الجميل دوت اللي انتم بتتفرجوا عليه. وشوفوا الجمبري معمول ازاي الواحده بوحدتها. وده الجمبري بتاعنا بتاع مصر. بتاعتنا احنا اصلا من اسكندريه من المنشيه من ابو قير. وعندك من والبطاط الحتت بقى اللي فيها الاسماك تروح عند القلعه. انما احنا هنا في الغردقه بلد البحر الاحمر اللي هي الاسماك اللي هي ما بنشوفهاش الا هنا. انما البحر الابيض المتوسط ده ليه اسماك ولون طعم ولون تاني. لكن هنا بصراحه برضو كمان هنا حلو جميل. جدا ما شاء الله. السمك بعد ما نضفه طبق سمك تفتح نفسك وانت بتاكل. واحدة المذاق بتاعه بتدوق تحس انك انت في الفعل بتاكل طعم السمكة فريش. هنا في الاخر كيجيبوا لك الفلاح البطيخ. هذا رز بلبن ولا المهلبيه؟ مهلبيه. مهلبيه دي كيجيبوا لك راخ شبايزه ديسير.
حق السيرفيس عندهم زوين. انا عجبوني بصراحه، مطعمهم زوين والاكل ديالهم كذلك زوين بزاف. الصراحه عندهم الماكله زوينه الحمد لله. لا صراحه الله يستحقوا، المكان نظيف وزوين بزاف، الماكله كذلك زوينه بزاف. حنا خدينا كلشي مشوي زوين بنين، لي سالاد سيرفيس زوين، كلشي عندهم صراحه زوين. وهذه هي النتيجه من بعد ما سالينا كلشي. نظف كله والسيرفيس زوين، ينقي لك الحوت كامل. يا ريت. اهو المطعم. امسكه. من بعد ما تعشينا وجينا صراحه طلعنا نكملوا السهره هنا في لوطيل. هنا صراحه لقيتها كتعجبني على لا بيسين، يديروا لك موسيقى، المشروبات كلهم غراتيس، فابور تابعين في الجلسه صراحه زوينه بزاف، وعندهم واحد الهواء مبرد ودافي زوين بزاف.